انا في ظرف 6 شهور يعتبر عملت شيفت كارير من مجال الحسابات اللي انا بقالي فيه 2.5 سنين شغل و4 سنين دراسه لمجال الماركتنج اللي انا لسه بادئ بيه بقالي 6 شهور بس. اول كلاينت جالي هو كان حد معايا في الشغل فاتح مطعم برجر، فانا باخد كورس الماركتنج وكده، فقال لي طب ماشي ما تمسك لي البيدج وبتاع. قلت يعني نتائج حلوه جدا في الادز، يعني السي بي ار وصلتها اقل من قرش بكتير، يعني كانت 69.00 انت فاهم، يعني حجم التفاعل بقى في المطعم نفسه زاد، الزيارات زادت، البيدج نفسها بقى فيها انجيجمنت اعلى شويه، الفولورز زادوا. 3 شهور بالظبط بعد الكورس كان تقريبا اول اكونت مسكته فريلانس بجانب شغلي. بس بعد 6 شهور بقى قلت خلاص بقى انا كده خلاص خدت الاكسبيرينس، بقى لي 6 شهور شغال في الماركتنج، عايز ايه تاني من الحياه؟ فقلت لا خلاص بقى، سبت الحسابات واشتغلت دلوقتي في شركه، برضو في شركه سياحه، برضو ديجيتال ماركتنج يعني. اسمي محمود القرش، عندي 26 سنه. اكتر الحاجات اللي عجبتني هنا موضوع التطبيق بشكل عملي على التاسكس اللي انا كنت باخدها. انا ما بحبش الكلام النظري، يعني انا لو نظري ما انا ممكن اجيب عليه كورس من على يوديمي ولا من على اليوتيوب وخلاص، بس انا كنت بحب التطبيق العملي وان اتعامل مع الكوميونتي دوت، ابدا اتعرف عليه اكتر بشكل عملي على التاسكس، وفي نفس الوقت على البيزنس اللي انا اشتغلت معاه. ونقطه الانجليش طبعا دي تاني نقطه انا كنت لقيت لها الحل هنا، ان انا يعني كنت فاكر برضو الانجليش بتاعي مش احسن حاجه في موضوع الماركتنج وكده، فقلت لا كده كده موضوع الانجليش مش مشكله.